بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم بكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة تامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. نسأله سبحانه وتعالى أن يبارك لنا ولكم في جميع ما نتعلمه ونعلمه، وأن يجعله خالصا لوجهه الكريم موجبا لرضوانه العظيم. حديثي معكم في هذه الدقائق بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن سورة الملك. سورة الملك سورة عظيمة. بالنسبة لسورة الانفطار لا زال الحديث ترتيب فيها، وإن شاء الله نتكلم عنها، لكن اليوم سنتكلم عن سورة الملك. هذه السورة المباركة مع الفاتحة العظيمة: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك أي تعاظم وتقدس ودام خيره وكثر. وذكر سبحانه وتعالى صفتين عظيمتين في هذه السورة في فاتحتها. السورة العظيمة هذه من أولها إلى آخرها ترجع للكلمتين الفاتحة هذه: الملك التام الباقي الدائم المستمر، والباقي هو لله وحده. حتى سمعتم الإمام يقرأ في آخر السورة: وأن يوم القيامة هو اليوم الوحيد اللي ما يأمر فيه أحد ولا ينفع أحد. فالله سبحانه وتعالى له الملك التام، الملك الحقيقي والباقي. هو يملك الخلائق كلها، يملك الكون بمن فيه، ملك حقيقي ودائم ومستمر. ملك الناس فيه ملك مجازي مؤقت ويحاسب عليه، وقد يأمر بشيء ما يستطيع ينفذه، قد يقول شيء ما يستطيع يفعله. ولذلك ملك الله سبحانه وتعالى أول ما ذكر إن له الملك وله القدرة وهو على كل شيء قدير. طبعا يقول ابن تيمية عليه رحمة الله يقول في سر الكلمات الكونية، قال: ما في حركة ولا سكنة ولا عطاء ولا منع ولا خفض ولا موت ولا حياة ولا تقدير. جميع الأمور هي كلها لله. ولهذا تسمعون في دعاء الوتر المشهور: المتوحد أو المتفرد بتصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا. المتفرد بتصريف الأحوال والأمور على وجه التفصيل والإجمال تقدير وتدبير. هو المتصرف وهو اللي يخفض ويرفع، وما في حركة وما في سكنة إلا بيده. ولهذا شوفوا في السورة ذي بيذكر معالم ملكه. من معالم ملكه إنه الناصر، من معالم ملكه إنه الرازق. الرزق معك 7 حرف، معك 7 مهن وما تحصل رزق، لأن الرزق بيد من؟ بيد الله. حتى الرزق قد يأتي بسبب وقد يجيك بدون سبب لعلمك، قد تبذل الأسباب كلها ما تحصل شيء، فتطمع في من؟ فتتوجه إلى الله. والصورة هذه مهمة جدا. إذن أيها الكرام، إذا عرفنا أن الملك التام لله وهو القادر مع القدرة التامة وهو كريم، تصور الملك القادر الكريم هو الله. شوف الآن الملك والمملوك والقوي والضعيف والصغير والكبير والكل يقول يا رب، كلهم تجد يرفع ايده. الملك والمملوك والقوي والضعيف والفقير والغني، الكل يقول يا رب، لأننا كلنا مفتقرين إليه. واللي ما يستطيع أحد إنه يستغني عن الله طرفة عين.
حياتك وموتك ورزقك وسعادتك وصحتك وكل خير تطمع فيه وكل شر تخاف منه هو بيد الله. هو بيد الله، هو الملك وهو الكريم وهو القادر. الآن سيذكر في السورة ذي أيها الكرام بعد الفاتحة هذه سيذكر معالم ملكه. لعلمكم قالوا لماذا هذه السورة الوحيدة اللي قال الرسول إنها تشفع لصاحبها من عذاب القبر وتجادل عنه يوم القيامة حتى تنجيه من عذاب النار؟ السورة ذي قال سورة عددها 30 آية شفعت لصاحبها حتى غفر الله له. قالوا ليش؟ قالوا لأن هذه السورة مع تكرارها وقراءتها المستمرة يوقن الإنسان إذا عرف الشيء اللي يقرأ، إذا هو يعرف الشيء اللي يقرأ، أما يقرأ كذا وعرف الشيء اللي يقرأه يوقن أن الإنعام بيد الله والعقاب بيد الله وبيد الله الرحمة وبيده العذاب. إذا عرفت الكلام هذا شفعت لك. السورة ذي مباركة. أول معالم ملكه خلق الإنسان، الذي خلق الموت والحياة. احنا الآن موجودين في هذه الحياة أيها الكرام، في ناس يولدون وفي ناس يموتون، هذا يولد هذا يموت، أرحام تدفع وأرض تبلع، حياة مستمرة، والإقامة محدودة والأيام معدودة. إقامتك محدودة وأيامك معدودة. أحيانا يا جماعة لا مريض لا حادث لا حرب لا شيء، تجد الواحد واقف، والله أنا شاهدنا يا جماعة وهو واقف يتكلم يسقط ميت، لا مريض ولا عنده شيء ولا شيء، يسقط ميت، خلاص انتهت إقامته، إقامة انتهت، تسقط ميت، لا مريض ولا شيء. يعني شوفوا لعلمكم ما هو شرط انك تجي حادث سيارة ولا تمرض. احيانا بعضهم يا جماعة والله ان في يده كاس القهوة وهو يحتسي القهوة يحتسيها وسقط الكاس من يده ومات، ولا مريض ولا شيء. لأن الآن هو اللي خلق الحياة وهو اللي خلق الموت. طيب ليش خلق الموت والحياة؟ ليه ما هي حياة دائمة ما فيها موت؟ ليبلوكم أيكم أحسن عمل، والآية ترى فيها حذف، وأيكم أسوأ عمل، من اللي عمل زين ومن اللي عمل شين، أينا أحسن عمل وأينا أسوأ عمل. خلق الحياة كذا. ولهذا في سورة التغابن خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. والحياة هذه لعلمكم الله سبحانه وتعالى لما خلق ذا اقتضت حكمته إن بعد ما خلق الجنة وخلق النار وهؤلاء للجنة وهذا اقتضت حكمة ننزل للأرض هذه ويمتحننا جميعا ليبلونا أينا أحسن عمل. ثم ختم الآية وهو العزيز الغفور. خلق الموت والحياة وبين الحكمة من ذلك ليبلونا ليختبرنا، ثم بعد الاختبار ختمها قال وهو العزيز يعاقب من كفر وعصى، وهو الغفور يغفر لمن طاع وشكر وآمن، يشكر هذا وكذا. وعزيز أيضا أيها الكرام، إن صليت فأنت المستفيد، وإن لم تصلي أنت المتضرر. الله لو كنا أولنا وآخرنا البشر كلهم من أولهم إلى آخرهم على أتقى رجل واحد ما يزيد في ملكه. تصلي ولا ما تصلي ما يزيد، وإما كلنا نصلي كلنا كفار ما ينقص في ملكه. الطاعة تعود على صاحبها، تقول والله أنا ما أصلي أنت المتضرر، والله أنت تصلي أنت المنتفع. شفت كيف؟ وهو العزيز الغفور. عزيز سبحانه وتعالى الذي لا يغلب، فهو سبحانه وتعالى هو خلق الكون هذا واللي يطيع واللي يعصى. الآن سيذكر لنا سبحانه وتعالى الذي خلق 7 سماوات طباقا، عظمته من معالي ملك الكون هذا،
أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. ولذلك الله سبحانه وتعالى خلق 7 سماوات طباق بعضها فوق بعض، وما هي متراكبة كذا، بين كل سماء وسماء فضاء 500 سنة. وبعدين في آيات أخرى خلق السماوات بغير عمد ترونها، ما تشوفونها على التفسير، لأنه اختلف المفسرين، لها عمد نراها أو لها عمد غير. في ناس يقولون لها عمد وناس يقولون لا، ما لها عمد، إنها بدون علائق من فوقها، ما في علائق تمسكها ولا في دعائم من تحتها، مخلوق مرفوع. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا، هو اللي يمسكها. وبعدين لنفرض لها عمد فوقها 7 طباق، فوقها 6 سماوات غير السماء الدنيا، وكل سماء فضاء فوقها 5، شيء مخلوق عظيم، علشان تعرف عظمة الخالق. ولهذا قال تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله فإنكم لن تستطيعوا أن تقدروا الله حق قدره، ليس كمثله شيء. ولهذا خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في الخلق الرحمن من تفاوت، من اختلاف، من شقوق، من أي شيء، عيوب ما فيها شيء، لا اختلاف. سماء محكمة قوية مستوية ما فيها شقوق ولا اختلاف. ثم ارجع البصر، إن طالع في السماء هذه، ترى هذه عبادة يا جماعة، السماء ذي عبادة. لما قال في آخر سورة آل عمران إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. هذه آيات معروفة، آيات عظيمة لأصحاب العقول يتفكرون فيها. يقول لك ارجع البصر، طالع مرة مرتين ينقلب إليك البصر إيش؟ خاسئ، يعني عاجز وحسير ضئيل، ما يشوف، ما يرى عيوب ولا عقوق، لأن هذا يقول صنع الله الذي أتقن كل شيء، هو اللي خلق السماء هذه اللي فوقنا 7 طباق ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. طبعا لما قال الذي هل ترى في خلق الرحمن، خلق الرحمن، خلق الرحمن، لما نسب الخلق لصفة الرحمن، هذا الخلق كله يدل على رحمة الله، مخلوقة بالرحمة، رحمة للعباد هذه السماء. ولهذا يا أيها الكرام هذه السماء جعل فيها منافع، يقول السبع، يقول إني وجعل السماء سقفا محفوظا، السقف محفوظ وهم عن آياتها إيش؟ معرضون. 7 سماوات سقف محفوظ فوقنا، محفوظ من استراق السمع، من الشياطين، من كما ستأتي. وبعدها أيها الكرام بعد ما بين خلق السماء ودعانا للنظر لها والتفكر فيها، خص بعد ذلك السماء الدنيا، قال ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. وقال في آيات أخرى زينة، إن هذه المصابيح اللي في السماء زينة. طبعا مع الكهرباء يا جماعة الآن ما عاد نشوف للسماء، لما تروح في البادية وما في كهرباء وتشوف الظلام، طالع في المخلوق العظيم هذا ونجومها وكواكبها، آية باهرة وعظيمة. ولهذا كانوا أهل البادية دائما الشعراء يذكرون النجوم هذه والكواكب وهذه الأشياء، لأنهم يشاهدونها بالليل وتكون واضحة،
ما في كهرباء ولا شيء، تكون واضحة مع الظلام، ويكون في الصحراء يعرف الكلام هذا. آية من أعظم الآيات. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. طبعا النجوم لها 3 فوائد. أولا زينة، والثانية إنها نهتدي بها في ظلمات البر والبحر. الأولين كانوا سبحان الله يا إخوان يعرفون نجمة الصبح، نجمة تطلع في السماء قبل الفجر، إذا طلعت أذن الصبح، يسمونها نجمة الصبح. الآن تقلب تشوف تقول تعرف نجمة الصبح، لا أعرف إيش النجوم هذه من أولها إلى آخرها. راحت العلوم هذيك اللي كانت أهل البادية والمزارع يعرفونها، يعرفون وقت الزراعة ويعرفون وقت الصبح ووقت الأشياء، وكانوا يجدون حرج وقت الغيم لما يجي الغيوم هذه في السماء، مشكلة كبيرة، يعني ما تدري طلع الصبح ولا ما طلع. وسبحان الخالق أيها الكرام، هذه النجوم ومن فوائدها إنها رجوم للشياطين. يخرج من الشهاب من النجم نار تحرق الشياطين، وفوق هذا كله هي الدالة، هذه النجوم مع هذه الفوائد هي الدالة على عظمة الله وعلى قدرة الله وعلى عظيم خلقه سبحانه وتعالى، تدل على العظمة وعلى القدرة وعلى العلم وعلى سعة حكمته سبحانه وتعالى، إن عليم حكيم سبحانه وتعالى كيف خلق هذه المخلوقات. طبعا فيه يقول قتادة من شيوخ المفسرين العظام في الإسلام، قال: ومن زعم أن للنجوم فائدة غير هذه التي ذكرنا فقد أعظم على الله الفرية. اللي يقول برج العقرب، برج الثور، برج ما أدري تعال تقلبها. شوفوا في قصة عمورية، قصة عمورية معروفة الشهيرة، لما غزا ملك الروم بلاد المسلمين وجر امرأة من الأشراف، وهي المرأة الشريفة هذه من الأشراف، قالت ومعتصمة، وقال لها مستهترا ومستهزئا: خلي المعتصم يأتيك على الفرس الأبلق، يعني الأبيض، تعرفون الأحلام كذا، يأتيك مستهزئا يأتيك على الفرس الأبلق. قال الكلام هذا وطارت الكلمة هذه، وصلت إلى المعتصم، قال: والله لا أغتسل جنابه ولا يقر لي قرار حتى أنتصر لهذه المرأة. جيش الجيوش أولها عند عمورية وآخرها في بغداد. ساق الجيوش لما قام بالكذا جاءوا المنجمين هذولا أصحاب النجوم، لأن تروا المسلمين قد بلغوا في علم النجوم أعلى درجات العلم، وجاء هلاك الخبيث هذا ورمى هذه العلوم في نهر دجلة، ودمر هذه المكتبة الهائلة في بغداد، مكتبة العظيمة، المكتبة الإسلامية، ورماها، وخسر العالم أعظم تراث علمي على وجه الأرض، وعن طريق هذا الجهلة وكيف دمروا. ولهذا شوفوا نيوتن هذا اللي اخترع شو يسمونها قانون نيوتن في الجاذبية الأرضية، لما قال إنها سقطت تفاحة وهو شاهدها أثناء سقوطها، اكتشف إن في الجاذبية. ترى هذا الكلام مو صحيح. الصحيح اللي اكتشف الجاذبية رجل من المسلمين عام 260 ولا 80 في القرن الثالث. القرن الثالث من علماء المسلمين أصحاب اللي عندهم علم في النجوم هذه، هو اللي اكتشف الجاذبية الأرضية هذه اللي يقول نيوتن هي يقول لك قوة مقابل قوة، لما قال اكتشف عن طريق التفاح والكلام هذا. على كل حال المنجمين في عهد في عهد المعتصم قالوا احنا نقرأ في النجوم انك اذا خرجت في هذا الوقت انك ستنكسر انكسار عظيم. فكفر بهم، قال كفرنا بما قلتم، وخرجوا جر الجيش الهائل هذا وانتصر عليهم انتصار حتى جر هذا الكافر كما كان مستهزئا وقتل هذا الكافر. وسبحان الله قال أبو تمام قصيدة الشهيرة: السيف أصدق إنباء من الكتب في حده الحد بين ليس لا في الجد واللعب، إلى أن قال إن هذا السيف
إن أصدق من السبع النجوم الشهب، 7 النجوم، قصيدة من أروع ما قيل. وهذا أيها الكرام يبطل قضية برج العقرب، برج الثور، أنت إذا جاء كذا. في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم لما كسفت الشمس كان الكفار في عقيدتهم إن الشمس هذه والقمر إذا كسفت إن موت عظيم ولادة عظيم. فماذا قال الرسول؟ قال إن الشمس آيتان من آيات الله يخوف الله بها إيش؟ عبادة، لا الموت حد ولا المولود عظم، ما فيها لا دائم. ولذلك يا جماعة العقيدة الفاسدة هذه ما لها. شوفوا هذه الآن النجوم هذه هي ما لها غير 3 القواعد هذه. الآن أيها الكرام سنقف عنده. الله سيذكر عذاب الكفار. الكفار هددهم ب4 أمور في السورة دي. أولها إن ذكر في بداية السورة هذه ونقف عنده قال إن للذين كفروا عذاب النار، ذكر عذابهم في الآخرة. ثم سيذكر بعدها إنه يتعجب استفهام تقريري: أأمنتم من في السماء يا معشر من كفر يخسف بكم الأرض أو يرسل عليكم حاصب. وبعدين قال يعني من اللي يستطيع ينصركم إذا عذبكم الله؟ من الذي يستطيع يرزقكم يوم تعبدون الأصنام؟ فأول شيء في هذه السورة ونقف عنده هدد الكفار بأن لهم عذاب الآخرة. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. النار من شدة غيظها على الكفار تكاد تتقطع. الله أكبر يا أخوان. جميع المخلوقات تحب من طاع الله وتكره من عصى الله. شفتوا هذه النار مخلوق، ومع هذا المخلوق العظيم لها إدراك، تدرك النار وتبصر وتتكلم. إذا رأتهم من مكان بعيد، النار إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا، يعني تزفر النار وتكاد تتقطع من الغيظ. شوفوا الواحد يقعد زعلان يا جماعة كيف الناس تشوفه كذا غضبان ويكاد يخرج من ثيابه من شدة الغضب. هذه النار تكره من عصى الله وتكره هذا الكفار بمجرد سبحان الله والكرام ما تشوفهم يوم القيامة. إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. ليش تغتاظ على الكفار؟ ليش تزفر؟ شفتوا لقد واحد غضبان كيف هو يزفر؟ هي تكاد يقول لك حتى في بسند صحيح في كتاب الزهد إن الأرض تتكلم إذا دفن فيها الإنسان، تقول للطائع أما إنك كنت من أحب الناس إلي، أما إن وليتك اليوم فستنظر ما أفعل بك، فتضم ضمة الأم لرضيعها. كيف تضم المرأة ولدها؟ تكسر ضلوعه ولا تضم كذا ضم المحبة؟ تضم محبة. والأرض كذلك هي تضم المؤمن لكن ما تكسر ضلوعه، لأنها تقول له إنك كنت من أحب الناس وأن تمشي على ظهري. وإذا كان كافر تقول لها الأرض إذا دفن فيها أما إنك كنت من أبغض الناس إلي، أما إن وليتك اليوم فسترى، فتضمه الأرض حتى تختلف أضلاعها. والنار تكاد تميز من الغيظ من شدة الحنق على هؤلاء الكفار. إذن أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله.
والله يا جماعة في قصة أم سليم، هذه المرأة العظيمة المباركة من أعظم نساء أهل الإسلام، لما جاء أبو طلحة يتزوجها خطب فيها، قالت يا أبا طلحة مثلك ما يرد، لكن أنت كافر وأنا مسلمة، ولا يمكن أتزوجك إلا كأن تسلم. ما قالت والله يحييك تفضل. الآن والله يا جماعة فيه نساء من المسلمين فرق معها، والله كل الناس عندها سواء، اللي يصلي واللي ما يصلي، ولا كافر ولا مؤمن، المهم رجال، ما يصلح الكلام هذا. شوفوا هذه المرأة قالت مثلك ما يرد، وتعرف نسبه وتعرف مكانته وتعرف قالت مثلك ما يرد، لكن أنت كافر وأنا مسلمة، والإسلام يمنع هذا. تسلم هو مهري. شفتوا كيف الحب في الله والبغض في الله، هذا الذي فقدها المسلمين. والله يا جماعة هنيئا لمن ملأ الله قلبه حبا للمسلمين، لأن ترى هذا الكلام هو ينبع من الإيمان. والذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. إذا في محبة هذه نابعة من الإيمان، إذا وجد الإيمان وجدت المحبة. إذا جيت قلت والله يا ابن الحلال صراحة والله المطاوعة ذولا أنا ما أحبهم، الدقون ذولا، بعضهم كذا يجيب يقول دقون يعني كذا فيها استهتار وفيها انتقاص استهتار. ولذلك والله شوفوا حفصة رضي الله عنها كما قالت عائشة، قالت للرسول حسبك من حفصة، بس كذا حسبك. قال قلت كلمة لو مزجت بها ماء البحر مزجته. جيك طبعا كذا تجد يقولها باحتقار. ومن هنا أيها الكرام شفتوا كيف النار تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير. ولكن قلنا لما جاء السؤال ألم يأتكم نذير، ترى الإجابة يكفي بلى في اللغة العربية. إذا قلت بلى، إذا جاك سؤال فيه استفهام ما يصلح تقول نعم باللغة العربية، لو تقول نعم تنفي. ألم يأتكم نذير تقول إيش؟ بلى. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ نقول بلى. ما يصلح تقول نعم، إذا قلت نعم ترى تنفيها في اللغة. ولذلك ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير. ليش عادوا الكلام؟ في اللغة العربية ما يصلح تعيده، هذا للتأسف والتحسر والتندم، شدة الحسرة. لما يجيك واحد يا ابن الحلال إيش اللي جابك في قال والله يا ابن الحلال إنهم قد نصحوني وحذروني، ومع ذلك شوف يعيد كلامهم اللي قد قالوه، وقالوا لي لا تسوي كذا، ومع ذلك ما سمعت الكلام وأنا ندمان. هي كذا. ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا إيش؟ ليش عادوها؟ للتندم ولشدة الحسرة والندامة. بلى قد جاءنا نذير فكذبنا الرسل، وبعدين وقلنا ما نزل الله من إيش؟ ما في شيء نزله ربي، ما في، هو بس ما نزل الله من إيش؟ من شيء، ما في شيء نزله الله. وبعدين تكذيب ونفي إن الله نزل شيء. والثالثة اتهام هؤلاء النذر بأنهم ضلال، هذول متزمتين ومتنطعين ومكرهين الناس بالدين ومضيقين عليهم. إيه جرى، لأن الأسطوانة هذه ترى معي في كل زمان ومكان. إن أنتم إلا في ضلال مبين. ولا كرهوا الناس في الدين، وهذا كذا، هي كذا، هذا ضلال، هذا هي كذا. الأسطوانة هذه تعاد في كل زمان ومكان. ليش؟ لأن الكلام هذا من الشيطان. شفتوا في سورة الذاريات
يقول ما أتاهم من رسول إلا قالوا ساحر أو إيش أو مجنون. ليش يقول ليش التهمة هذه؟ كل رسول وما يقبلون بعض وكلهم يقولون ساحر أو مجنون. يقول الله أتواصوا به؟ هم ما تواصوا، لكن ليش؟ مصدر الشر واحد، الشيطان هو اللي يتكلم. وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم. ليش؟ هو الكلام هذا اللي لما يجي واحد لا يصلي ولا يصوم يجيك بكذا ونفس تتكرر كذا نفسها، شوفها مصدرها. ليش؟ مصدر الشر واحد، هو الشيطان، هو اللي يوحي، هو اللي يقول هذا المزمتين، هذا اللي كرهكم في الدين، هذا اللي يحرمون، هذا اللي كذا. هو نفسه، ترى نفسها هي الاسطوانة. ليش؟ هو الشيطان اللي يوحي لهم بالكلام هذا، فتتكرر نفس الأعذار ونفس التهم في كل زمان ومكان. آخر شيء هم قالوا من باب الاعتراف، قالوا أول شيء لا صدقنا، كذبنا بالرسل، كذبنا بكذا، ولو كنا نسمع أو نعقل لا سمعنا ولا عقلنا. يقول الله فسحقا لأصحاب السعير. فاعترفوا. ما يقولون الاعتراف سيد ليش؟ سيد الأدلة. هم الآن على باب النار وفي النار، هم على الباب في النار. قالوا للخزنة كذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء واتهمناهم بالضلال وهم في داخل النار. لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنوبهم. من اللي يدعي عليهم الآن؟ رب العالمين. فسحقا، فبعدا وهلاكا لأصحاب. كلمة أصحاب هذا ما صاحب الدار، صاحب السيارة، صاحب الشيء الملازم له، لا تفارقه ولا يفارقها. فسحقا لأصحاب النار، لا يفارقونها ولا تفارقهم. نقف عند هذا القدر إن شاء الله. في الأسبوع القادم نكمل السورة دي، نكملها لأهميتها. بترون تشوف إن شاء الله كيف الله سبحانه وتعالى بعد ما هدد الكافرين سندخل كيف إنه سيذكر ثواب المؤمنين، ونذكر الآن عقابهم في الدنيا، التهديد والرزق، وبعدين الطير، أهمية الطير وما الطير والرزق. أسأل الله العظيم إن الله ينور قلوبنا بالإيمان. اللهم نور قلوبنا بالإيمان يا حي يا قيوم. ترى مكاننا، تسمع كلامنا، لا يخفى عليك شيء من أمرنا. نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه. نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، فإنك وسعت كل شيء رحمة وعلما. هب لنا رحمة من عندك، هب لنا رحمة من عندك، هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا وتشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تستر بها عيوبنا. اللهم هب لنا رحمة من عندك تصلح بها سرائرنا، هب لنا رحمة من عندك تصلح بها سرائرنا، توجب لنا بها الجنان، تحجبنا بها عن النيران، توجب لنا بها حسن الخاتمة، وترفع عنا وعن كل مسلم في كل مكان كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. اللهم اغفر لنا ولكل مسلم حيا أو ميتا كل ذنب. فرج عنا وعن المسلمين أحياء وأمواتا كل كرب. ربنا وتقبل دعاء، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.